السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معاكم النهارده. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع الليشمانيا. والليشمانيا ده مرض بتنقله أنثى ذبابة الرمل. المرض ده أساسا مرض طفيلي، وأنثى ذباب الرمل بينقله للإنسان عن طريق اللدغ. هي الذبابة دي حجمها تلت حجم الناموسة، صغيرة جدا، وبالرغم من كده هي أساسا ما بتطيرش، هي بتقفز فقط لا غير، وبتصيب الإنسان باللدغ. الطور المعدي اللي موجود في الذبابة عبارة عن حاجة بنسميها بروماستيجوت، يعني الطفيل بيبقى ليه صوت أو ليه ديل. أما بالنسبة لجسم الإنسان، فهو أساسا المرحلة اللي موجودة في جسم الإنسان الطفيل بيبقى بدون صوت. كلمة صوت دي معناها إن هو بدون ديل، بيبقى بيضاوي الشكل وبنسميه أماستيجوت. الطفيل لما بينتقل عن طريق لدغ هذه الحشرة بيصيب الإنسان في الخلايا المناعية بتاعته اللي هي الماكروفاج، وده بيأثر طبعا على الجهاز المناعي بتاع جسم الإنسان. بينتقل هذا المرض في هيئة أشكال، منها المرض الجلدي أو المرض الجلدي ومعاه الأغشية المخاطية، أو المرض الأحشائي أو اللي هو بنسميه السيستميك، اللي هو بيصيب الكبد والطحال والنخاع العظمي. طيب بالنسبة لهذا المرض ده أساسا منتشر في عدة دول في العالم، لكن معظمها هذه الدول في جنوب خط الاستواء، في المناطق الاستوائية زي الهند، زي البرازيل، زي أثيوبيا، زي أفغانستان وإيران. المناطق دهيت بيبقى فيها هذا المرض. طبعا السودان برضك من ضمن المناطق اللي فيها هذا المرض. طيب بالنسبة لهذا المرض، زي ما اتفقنا، هو الليشمانيا دي عبارة عن مرض طفيلي بينتقل للإنسان، لكن بيبقى فيه وسيط. الوسيط ده هو أنثى ذباب الرمل. طيب بالنسبة للوسيط ده بياخد العدوى منين؟ بياخد العدوى عادة من حيوان زي القوارض وزي الكلاب، بتختلف من بلد لبلد. طيب لما نتكلم عن الإصابة الجلدية، الإصابة الجلدية دي احنا بنشك فيها لما يكون في زي حبيبات موجودة في الجلد في المناطق المكشوفة زي الإيدين أو الرقبة أو الوجه، والحبيبات دي هي بعد كده بتعمل قرح، والقرح دي بتستمر شهور طويلة، وبنديها علاجات وما بتخفش. كده ممكن نشك ان يكون المريض ده عنده كوتينيوس ليشمانيسيس او ليشمانيا جلدية. والليشمانيا الجلدية دهيت يعني بتخف لوحدها في معظم الأحوال، ودي مفيش منها خطر على حياة الإنسان. أما بالنسبة للنوع التاني اللي هو بيصيب الجلد والأغشية المخاطية، ده أساسا ممكن يعمل تآكل في الفم أو تآكل في الغضاريف بتاعة الأنف، وده طبعا خطر، وده طبعا لازم يتعالج لأنه ما بيخفش لوحده، ومعظم الحالات دي موجودة في البرازيل. النوع الثالث اللي احنا بنسميه كالازار، أو اللي هو الليشمانيا اللي بتصيب أحشاء داخلية بالجسم. المرض ده أساسا بيصيب الإنسان بارتفاع بدرجة الحرارة، وبهزال، وبتضخم في الكبد والطحال، وأنيميا شديدة، وإرهاق بيصيب الإنسان. والمرض ده منتشر في بعض المناطق زي أثيوبيا، وخصوصا ان اثيوبيا عندها نسبة عالية من حالات الاتش اي في. لما بيكون موجود الاتش اي في وموجود الكالازار او الليشمانيا الاحشائية دهيت، الاتنين بيأثروا على جهاز المناعة، وبالتالي نسبة الوفيات بتبقى بتصل لأكثر من حوالي 95% من هذه الحالات. طيب بالنسبة
احنا قلنا ان الليشمانيا دي انواع كتير، بتختلف من بلد لبلد. لكن لازم نبقى احنا فاهمين ان الليشمانيا دي هي ممكن تنتقل بطرق تانية لجسم الانسان غير موضوع لدغ انثى ذبابة الرمل. زي ممكن تيجي عن طريق الإبر الملوثة، أو ممكن تيجي من الأم للجنين، لكن دي أحوال نادرة. طيب، مين اللي هم معرضين أكتر لحالات الليشمانيا؟ المناطق الفقيرة، المناطق العشوائية اللي بيبقى فيها كلاب في الشوارع، أو موجود فيها فئران بكثرة، وخصوصا الفقر اللي احنا بنسميه فقر الرمل. المناطق دي هي دي اللي معرضة أكتر للعدوى. واحنا بنلاحظ الحكاية دي هي بتبقى موجودة لو احنا هنعمل طرق جديدة، او هنعمل كباري جديدة، او في مهاجرين، او في مجاعة. بتبان بيظهر هذا المرض في الحالات اللي زي كده، لانه مرتبط بسوء التغذية ومرتبط بالفقر. طبعا زي ما قلنا المرض ده بيصيب دول عديدة زي البرازيل، اثيوبيا، كينيا، الصومال، والسودان، وايضا في بعض المناطق في الجزائر. طيب، بالنسبة لهذا المرض، ايه هي الاعراض بتاعته؟ زي ما اتفقنا قلنا ان هو اساسا بيتميز بان هو بالنسبة للشمانيا الجلدية، ان الحبيبات دهيت بتاخد شهور وساعات سنين، وفي نفس الوقت بنحط كريمات وبنحط مضادات حيوية ومفيش علاج، مفيش فايدة، بتفضل موجودة. لكن بتتميز اللي هي مش مؤلمة، غير مؤلمة، وما فيهاش حكة، والحواف بتاعتها بتبقى سميكة. احنا لما بنشوف قرحة بهذا المنظر نشك ان ده عنده ليشمانيا جلدية. وطبعا زي ما اتفقنا بالنسبة للحالات الليشمانيا الجلدية اللي بتصيب ايضا الاغشاء المخاطية، ممكن يحصل عندهم دماء بتنزل من الانف، او صعوبة في التنفس، لانه بيصيب الفم وبيصيب الانف. وزي ما اتفقنا بالنسبة للإصابة، بالنسبة الليشمانيا الحشوية أو الليشمانيا اللي بتصيب الأعضاء الداخلية للجسم، احنا قلنا ان هو بيبقى عنده فقدان للشهية، بيخس باستمرار، عنده سخونية، ضعف عام، تضخم في الكبد والطحال، ساعات بيحصل له نزيف. كل دي من ضمن الأعراض بتاعت الليشمانيا الحشوية. طيب، ازاي نشخصها؟ نشخص الليشمانيا الجلدية. بناخد عينة من القرحة دهيت او الحبيبة دهيت، وبنحللها. وفي بعض الاحيان بندي نعمل اختبار ليشمانين تيست. ده اختبار في الجلد مشابه شوية للاختبار التوبركلين اللي احنا بنعمله لحالات الضرر. وفي بعض الاحيان بالنسبة للليشمانيا الداخلية او الحشوية، بناخد عينة من البون مارو، اللي هو النخاع العظمي، عشان نقدر نحلل ونشوف هل المريض ده عنده فعلا حالة من حالات الليشمانيا الحشوية ولا لا. بناخدها وبنعمل لها مزرعة، وممكن نعمل اختبارات الPCR عشان نعرف ونشخص اذا كان عنده ليشمانيا حشوية، لان دي خطيرة، دي قاتلة زي ما اتفقنا، بنسبة اعلى من حوالي من 90% او 95% لو ما تعالجتش. طيب، بالنسبة للعلاج بتاع الليشمانيا، بنحط كريمات على الليشمانيا الجلدية. في بعض الأحيان احنا قلنا ان معظم الحالات اساسا بتخف لوحدها في خلال سنة او سنة ونص او سنتين، بس بتسيب ندبة. لكن في بعض الأحيان بنلجأ للعمليات التجميلية لو في الوجه،
اما بنحط في بعض الاحيان كريمات خاصه على القرح دهيت. بالنسبه للليشمانيا اللي هي بتصيب الجلد والاغشيه المخاطيه، ساعات بنستخدم الانفوتريسين بي، ساعات بنستخدم البارومومايسين، بيجيب نتائج كويسه. بالنسبه للليشمانيا الحشويه بنستخدم حقن البنتوستام، وفي بعض الاحيان ايضا بنستخدم الانفوتريسين بي والبارومومايوسين. طبعا الحالات ديت لازم نكتشفها مبكر، علشان كل ما ابتدينا العلاج بدري كل ما كانت النتيجة أحسن. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، لكن ما ننساش أيضا قبل ما أختم الفيديو بتاعي إن احنا ناخد بالنا لو احنا مسافرين مناطق موبوءة لازم نبعد عن المناطق اللي فيها الحشرة دهيت اللي هي أنثى ذبابة الرمل. لازم نلبس حاجات بكم طويل، ولازم نحاول بقدر الإمكان نحط مثلا كريمات أو كده طاردة لهذه الحشرات، ونحاول ما نخرجش بالليل وننام بره في المناطق المفتوحة، لان زي ما قلت لكم هي اساسا انثى ذباب الرمل دي ما بتطيرش اصلا، دي بتقفز كده، وعشان كده هي بتصيب الناس اللي هي في الادوار السفليه. ونستخدم المبيدات الحشريه في القضاء عليها، على اساس ان احنا يعني ما يحصل لناش هذه العدوى. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.